Assalamu alaikum, everyone. Thanks for joining this Fateha Khwani program dedicated for the Isale Sawab of Marhum Hasnainbhai, Yusuf, Rashid, Nathani. For those of you who do not know me, the Marhum was my Masa, known to me as Hasnain Masa. We will have a short program, time conscious because it's Ramzan and people have different iftar times. So hopefully we'll finish within the hour allocated time. So we'll start today's proceedings with Surah Yasin, which will be recited by Salman Mehdi. Salman, Bismillah, when you're ready. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأخذنا بثالث فقالوا إنا عليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذوا من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعة شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبل من القرون أنهم إليه لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحيينا وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك منه النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كل عرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذرية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلهم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا من الداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحضر إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أزلنا منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لمسخناهم على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانة فما استطاعوا مزيا ولا يرجعون ومن نعمر نكس في الخلق فلا يأكلون وما لم نعشر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعما فهم لا مالكون وزللنا لهم فمنها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إننا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هم خصيم مبين وضرب لنا مثلا نسي الخلق قال ما يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشأ ولم يره بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون اللهم صل على محمد وآل محمد الفاتحة. Thank you, Salman Mehdi, for that Surah Yasin recitation. We'll now have Surah Mulk, and this will be recited by Abbas Ali Habib. Abbas Ali, when you're ready, Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسعا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أحدا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تهشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العلي العظيم. الفاتحة. Thank you, Abbas Ali, for that recitation. We'll now have our first Marthia. This will be recited by Ali Asghar. Ali Asghar, Bismillah. محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. खा गए शाम के जिंदा में अंधेरे बाबा, खा गए शाम के जिंदा में अंधेरे बाबा, किसको कहते हैं यतीमी ये सुना था मैंने, आपके बाद ये एहसास हुआ है बाबा, खा गए शाम के जिंदा में अंधेरे बाबा, आपके बाद यतीमी की सजा पाई है,
اتنی تنہا ہوں کہ سایہ ہے نہ پرچھائی ہے، رات رو رو کے گزرتی ہے تو دن ماتم میں قید خانے میں یوں ہی سال کتا ہے بابا، کھا گئے شام کے زندہ میں اندھیرے بابا، زندگی میری دکھوں سے ہے عبارت بابا، کیسے قسمت نے دکھائی ہے مصیبت بابا، میں جو روتی ہوں تو لگتے ہیں تماچے بابا، آپ کی یاد میں رونا بھی سزا ہے بابا، کھا گئے شام کے زندہ میں اندھیرے بابا، ارے اشک آنکھوں سے نکلتے ہیں لہو کانوں سے، اب درندوں سے نہیں خوف ہے انسانوں سے، ایک مجبور یتیمہ پر ستم ڈھاتے ہیں، میری تقدیر میں دروں کی جفا ہے بابا، کھا گئے شام کے زندہ میں اندھیرے بابا، آپ کی طرح سے روٹھے ہیں اجالے بابا، کون زندان سے اب مجھ کو نکالے بابا، تو نے مانگا تھا دعاؤں میں خدا سے جس کو، اب وہی بیٹی ہے زندہ میں جفا ہے بابا، کھا گئے شام کے زندہ میں اندھیرے بابا، زخم لاکھوں ہے کلیجے میں دکھاؤں کیسے، مجھ پہ جو بیت رہی ہے وہ بتاؤں کیسے، پیاس لگتی ہے تو پی لیتی ہوں پانی اپنے، ظلم کے در سکینہ کی غذا ہے بابا، کھا گئے شام کے زندہ میں اندھیرے بابا، محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم. Thank you, Ali Asghar, for that marsiya. Our second marsiya will now be recited by Maysam Mavani. Maysam, Bismillah. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. شام والو بیتیو ہے یہ نبی کی ناستاؤ، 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 ہر گلی شہزادیوں کو اے ستم گر نہ پھراؤ، شام والو بیتیو ہے یہ نبی کی ناستاؤ، شام والو بیتیو ہے یہ نبی کی ناستاؤ، کل کفو کے حل اتو کے ہے وارث انمو کے،
خلق فوق هل أتاك هيا وارث إنما ثوب رحنا حين ديكو अपनी नजरों को झुकाओ शाम वालों बेटिया है ये नबी की ना सजाओ शाम वालों बेटिया है ये नबी की ना सजाओ चलते चलते चल चुकी है रात कलियों में हमारे चलते चलते चल चुकी है रात कलियों में हमारे तब का ये है कि ये बच्चे बेगुनाहों को बताओ शर्म वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ शर्म वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ पीता की ये नाही होती ये तो इसमत की पली है बीद की ये नाही होती ये तो इसमत की पली है तो बदा इनको बोला का मुझे कना को ना बोला वो शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सजाओ शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सजाओ तुमको हम देंगे दुआएं दे दो कुछ दे विदाएं तुमको हम देंगे दुआएं दे दो कुछ दे विदाएं क्या नहीं दे विदाएं तो चवंगों को बुझाओ शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ देखा लो ले नबी है हम ही औलाद अली है देखा लो ले नबी है हम ही औलाद अली है हम ये क्या जुर्म किया है हमको इतना तो बताओ शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ शाम बाजार में शमसी वो के कहते थे आबिद शाम बाजार में शमसी वो के कहते थे आबिद ओले अहमद की मुसलमान नोना टोके व बोला वो शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ शाम वालों बेटियों है ये नबी की ना सताओ हो गली शहजादियों को ऐसे तुम गो ना फिराओ शाम वालों बेटियां है ये नबी की ना सताओ शाम वालों बेटियां है ये नबी की ना सताओ सलवात اللهم صل على محمد وآل محمد. الفاتحة Thank you, Mason, for that Marthia. Okay, I'll now like to present a presentation followed by a Marthia. The presentation I've chosen is today is to for us to remember Imam Hussein. So it's just a short presentation
on the lifespan of Imam Hussein, followed by a marsiya in remembrance of Imam Hussein through the eyes of Bibi Zainab salamullahi alayhi. For Muhammad wa ali Muhammad salawat. Wow. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. On the 3rd of Sha'ban, 4 years after the Hijrah, the Holy Prophet receives news that his second grandson had been born. Overcome with joy, the Holy Prophet rushes to the house of Ali and Fatima to meet the newborn child. Asma bint Umays, who had helped Lady Fatima during labor, reports the following incident. She says, as soon as the Holy Prophet arrived, he turned to me and said, "O Asma, where is my grandson?" She said, I handed Hussein to the Holy Prophet, and Hussein was covered in a white piece of cloth. Rasulullah recites the adhan in his right ear and the iqamah in his left, and then he holds Hussein in his lap, and the Holy Prophet began to weep. I asked the Holy Prophet, Ya Rasulullah, mimma buka'uk? Ya Rasulullah, why are you weeping? Why are you crying? Why do I see tears in your eyes? This is a festive occasion. This is a joyous occasion. Why are you weeping? قال رسول الله صلى الله عليه وآله تقتله الفئة الباغية من بعدي لا أنالهم الله شفاعتي أو أسماء. This Hussein one day will be killed by a rebellious people who will seek my intercession on the day of judgment. May Allah never grant them my intercession. يا أسماء لا تخبري فاطمة بهذا فإنها قريبة عهد بولادته. O Asma, do not inform Fatima of what will befall Hussein, because today she had given birth to him, and I don't want to bring sorrow to her on a day like this. As the days passed by, Fatima alayhi salam noticed that whenever the Holy Prophet would hold Hussein, tears would flow from his eyes. So she asks the Holy Prophet, Ya Rasulullah, why is it that every time you hold Hussein, I feel that you are overcome with grief and sorrow? The Holy Prophet reluctantly informs her of what is to befall Hussein in the future, and she bursts into tears and she asks, Ya abati mata yakunu dhalik? Oh my father, Ya Rasulullah, when will this happen to Hussein? قال في زمان خال مني ومنك ومن علي. He will be martyred at a time when I have passed on, when you have passed, and Ali has departed. قالت يا أبتي فمن يبكي علي ومن يلتزم بإقامة العزائل. Oh my father, if I am gone and you are gone and Ali is gone, who will mourn over Hussein? Who will grieve for him? Who will weep for him? فقال النبي صلى الله عليه وآله يا فاطمة إن نساء أمتي يبكون على نساء أهل بيتي ورجالهم يبكون على رجال أهل بيتي ويجددون العزاء جيلا بعد جيل في كل سنة. O Fatima, the women of my nation will grieve over the women of my Ahlul Bayt, and the men of my nation will mourn the men of my Ahlul Bayt. And every year and every generation they shall renew the sessions of mourning for Hussein. فَإِذَا كَانَ الْقِيَامَةِ تَشْفَعِينِ أَنْتِ لِلنِّسَاءِ وَأَنَا أَشْفَعُ لِلرِّجَالِ وكل من بكى منهم على مصاب الحسين أخذنا بيده وأدخلناه الجنة. And on the day of judgment, O Fatima, you shall intercede for the women, and I shall intercede for the men. And whomsoever wept and mourned for Hussein, we shall take them by the hands and escort them to the gates of paradise. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Hussein
جاتا ہے مرنے کو اے میری زینب قریب آ گیا اب وقت آخری زینب سلام تم پہ اے بابا کی لاڈلی زینب زینب نے کہا کون ہے پردیس میں میرا کیوں جاتے ہو تم چھوڑ کے بھیا مجھے تنہا زینب کو ہر ایک موڑ پہ تڑ پائے گی دنیا یاد آؤ گے بھیا یاد آؤ گے بھیا اور بعد آپ کے ہوگا میری غربت کا یہ عالم اس وقت غریبی بھی کرے گی میرا ماتم ارے سادات کو جب راہ میں دے گا کوئی صدقہ یاد آؤ گے بھیا ہے یاد آؤ گے بھیا اور اس ماہ سے منسوب تھی بھیا میری خوشیاں تھی سب سے بڑی عید میری تیسری شعبان کے جب چاند کو دیکھے گی یہ بہنا یاد آؤ گے بھیا ہے یاد آؤ گے بھیا زینب کو ہر ایک موڑ پہ تڑ پائے گی دنیا یاد آؤ گے بھیا اور اتنا تھا خیال آپ کو پردے کا برادر لے جاتے تھے تم رات کو اماں کی لحد پر اب دیکھے گی زینب کے کھلے سر کو یہ دنیا یاد آؤ گے بھیا ہے یاد آؤ گے بھیا اور کس طرح بھلاؤں گی میں وہ درد کا منظر وہ سوکھے گلے پر تیرے چلتا ہوا خنجر زینب کو نظر آئے گا جب بھی کوئی پیاسا یاد آؤ گے بھیا ہے یاد آؤ گے بھیا اور دیدار بھی ہو جائے گا بیٹی کے بہانے کیا شام کے زندان میں آؤ گے سلانے سوئے گی نہیں جب میری لوری سے سکینہ یاد آؤ گے بھیا ہے یاد آؤ گے بھیا اور ہوتا تھا تکلم یوں جدا بھائی بہن سے جس طرح
तरह कोई रूह निकलती हो बदन से, शहरन को चले कहती रही सानी ज़हरा, याद आओगे भैया, है याद आओगे भैया, ज़ैनब को हर एक मोड़ पे तड़पाएगी दुनिया, याद आओगे भैया, है याद आओगे भैया। मोहम्मद वाले मोहम्मद। Al-Fatiha. We'll now have Ziyarat Ashura Salam and the 12 Imams Dua. After that is completed, there's one more item left, and then I'll introduce that. Miqdad, Mawani will now recite Ziyarat Ashura. Miqdad, when you're ready, Bismillah. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة النساء العالمين. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا طال الله وابن طاره والبيت والمفتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت في فنائك، عليكم مني جميعا. سلام الله أبدا ما بكيت وبكي الليل والنهار. يا أبا عبد الله لقد أظمت الرزية وجلت وأظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وأظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت. ولعن الله أمة تفأتكم عن مقامكم وأنزلتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم. ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. فرأيت إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله على زياد وعلى مروان. ولعن الله بني أمية كاتبة. ولعن الله ابن مرجان. ولعن الله عمر بن سعد. ولعن الله الشمرة. ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد أضمم مصابي بك. فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونسب لك الحرب وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم. وأبرأوا إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. فرأيت إلى الله وإليكم منهم فأتقربوا إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم.
إني سلم لمن صالمكم وحرب لمن حاربكم وولي من والاكم وعدو لمن آذاكم فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يؤتيني بمصاببكم أفضل ما يؤتى مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم إني هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن كلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وكفى فيه نبيك صلى الله عليه وآله اللهم الآن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد العابدين وهذا يوم فرحت به على زياد وعلى مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه اللهم فضائف عليهم اللعن منك والعذاب العليم اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي وبالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وعلى نبيك عليه وعليه السلام اللهم الآن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك اللهم الآن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله اللهم الآنهم جميعا السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بكيت وبكي الليل والنهار ولا جعله الله أخر الأهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم الثانية والثالثة والرابعة اللهم الآن يزيد بن خامسا والآن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمر وعلى أبي سفيان وعلى زياد وعلى مروان إلى يوم القيامة سجود اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم الحمد لله على عديم رزيتي اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد السلام لله السلام عليك يا أمير المؤمنين السلام عليك يا فاطمة الزهراء السلام عليك يا خديجة الكبرى السلام عليك يا حسن المجتبى السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى 9 المعصومين من ذريتك علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن أجل الله فرجه وسهل الله مخرجه وظهوره والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل
كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Thank you, Mikdad, for that Ziyarat recitation. To end today's program, I would like to end with a dua for parents. Some of you may know this, but in Sefer Sajadiya, our fourth Imam teaches us a dua for parents, number 24. And I'd like to present to you the English translation of this dua. A lot of us have lost family members. Some have lost their parents in the last few months. So a dua to honor them. And I would like Zuhair to recite this, who was Hasnainbhai's son. Zuhair, when you're ready, Bismillah. Zuhair, you need to come unmute yourself. Yeah, Bismillah. Better now? Yeah, Bismillah. Bismillah. O God, bless Muhammad, thy slave and thy messenger, and his household the pure, and single them out for the best of thy blessings, thy mercy, thy benedictions, and thy peace. And single out my parents, O God, for honor with thee and blessings from thee, O merciful of the merciful. O God, bless Muhammad and his household. Teach me through inspiration knowledge of everything incumbent upon me towards them, and gather with me knowledge of all that completely. Then make me act accordance with what thou hast inspired me, and give me the success to put into practice the knowledge thou hast shown to me, lest I fail to act according to something thou hast taught me, or my limbs feel too heavy to perform that which thou hast inspired. O God, bless Muhammad and his household, as thou hast ennobled us through him. And bless Muhammad and his household, as thou hast made incumbent upon us rights towards the creatures because of him. O God, fill me with awe of my parents, the awe one has towards a tyrannical sovereign, and let me be devoted to them with the devotion of a compassionate mother. Make my obedience and devotion to them more gladdening to my eyes than sleep to the drowsy, and more refreshing to my breast than drink to the thirsty, so that I may prefer their inclination to my inclination. Set their satisfaction before my satisfaction. Make much of their devotion to me, though it be little, and make little of my devotion to them, though it be great. God, lower before them my voice, make agreeable to them my words, make mild before them my temper, make tender towards them my heart, and turn me into their kind companion, their loving friend. O God, thank them for my upbringing, reward them for honoring me, and guard them as they guarded me in my infancy. O God, and whatever harm has touched them for me, detested thing has reached them from me, or right of theirs which has been neglected by me, allow it to alleviate their sins, raise them in their degrees, and add to their good deeds. O he who changes evil deeds into manifold good deeds, O God, whatever word through which they have transgressed against me, act through which they have been immoderate with me, right of mine which they have left neglected, or obligation towards me in which they have fallen short, I grant it to them, and I bestow it upon them, and I beseech thee to remove from them its ill consequence, for I do not accuse them concerning myself. Find them slow in their devotion towards me, or dislike the way they have attended to my affairs, my Lord. They have rights against me which are more incumbent
precedence in beneficence towards me that is greater, and kindness towards me that is mightier, than that I should settle accounts with justice or repay them with equivalence. Where then, O God, would be their long occupation with bringing me up? Where the hardships of their toil in taking care of me? Where the stinting of themselves to provide me with plenty? What an idea! I can never disgrace their right against me, fulfill my obligations towards them, or accomplish the duty of serving them. So bless Muhammad and his household, and help me, O best of those who help we seek. Give me success, O most guiding of those whom we beseech. Place me not among the people of disrespect to fathers and mothers, on the day when every soul will be repaid for what it has earned. They shall not be wronged. O God, bless Muhammad, his household and his progeny, and single out my parents for the best which thou hast sighed out from the fathers and mothers of thy faithful servants, O most merciful of the merciful. O God, let me not forget to remember them after my ritual prayers, at every time throughout my night, and in each of the hours of my day. O God, bless Muhammad and his household. Forgive me through my supplication for my parents. Forgive them through their devotion towards me with unfailing forgiveness. Be well pleased with them through my intercession for them with resolute good pleasure, and make them reach through thy generosity and abodes of safety. O God, if thy forgiveness reaches them first, make them my intercessors. And if thy forgiveness reaches me first, make me their intercessors, so that we may gather together through thy gentleness in the house of thy generosity, and place thy forgiveness and mercy. Verily, thou art possessor of abounding bounty and ancient kindness, and thou art the most merciful of the merciful. Surah Al-Mubarak Al-Fatiha. Thank you, Zuhair, for ending with that dua. That concludes today's program. Thank you once again for joining, and inshallah, if we plan another program, we'll send the details. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.